السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا في احوال طيبه. اليوم خوتي جبت لكم واحد الطريقه كيفاش ديروا تجمعوا 1000 مشترك. حيت خوتي بزاف ديال الناس كيعانيو كيكونوا عاد فتحوا القناه وما كيلقاوش كيفاش يديروا يجمعوا 1000 مشترك. اليوم خوتي جبت لكم واحد الطريقه اللي هي مضمونه وصحيحه وناجحه 100%. حيت خوتي انا ديجا خدمت بها الحمد لله، طلعت القناه ديالي 1000 ابوني ودفعت المراجعه وتقبلت لي الحمد لله. ما لقيتش صراحه فيها شي ضرر. انا خوتي غنخلي لكم اللين ديال هاد لابليكاسيون في صندوق الوصف. انا غندخل نتيليشارجي ونكمل معكم اخوتي وتبعوا معايا خطوه بخطوه. المهم اخوتي دابا بقيتو انستالات وانا غندخل باش نوريكم الطريقه كيفاش غديروا تخدموا بها. الطريقه مضمونه 100%، حيت هاد الطريقه انا سبق لي خدمت بها وجمعت بها بزاف ديال لي زابوني. الطريقه مضمونه 100%. انا ندخل اخوتي باش نوريكم كيفاش غديروا تخدموا بها. من بعد اخوتي ملي كتدخل كطلع لكم بحال هاد الواجهه كيف هكا، كتبركوا على نيكس، كتوليو تبركوا على نيكس، كتوليو تبركوا على نيكس. من بعد كتبركوا على فينيش. ملي كتبركوا على فينيش اخوتي كطلع لكم هاد الواجهه كيف هكا. هنا فين كتدخلوا الجيميل. من الاحسن اخوتي كنصحكم ما تدخلوش الجيميل اللي معدلين به القناه. عدلوا شي جيميل اللي بقاو تدخلوا به خاص السيتات ولا ابليكاسيونات كيف هكا. كتبركوا اخوتي الى تسكونيكتي. من بعد كتعزل الجيميل اللي غتدخل به لهاد لابليكاسيونات. ملي كتدخل اخوتي كطلع لكم بحال الواجهه هادي. هاد لابليكاسيون بامكانكم تجمعوا بها السوايع والاشتراكات ولي لايك. هذه هي اخوتي ديال السوايع، وهذه هي ديال الاشتراكات، هذه هي ديال لي لايك. ولكن انا اخوتي كنصحكم الاشتراكات، ما احسن الاشتراكات. كما كتشوفوا معايا من فوق يا اخوتي عندي انا 425 نقطه، حيت سبق لي خدمت بها. ونوريكم دابا الطريقه كيفاش ديروا تجمعوا بها 1000 ابوني. ودوك النقط اللي كتجمعوا من فوقي هذوك هما اللي كتحولوا من لي زابوني. من بعد اخوتي كتبركوا على هذه. بهاد الطريقه اخوتي اللي تقدروا تجمعوا 1000 ابوني في اقرب وقت. كما شفتوا انا في القناه ديالي شهرين بالحساب جمعت فيه 4000 ساعه و1000 ابوني. وان شاء الله الفيديو الماجي غنحط لكم كيفاش تجمعوا 4000 ساعه بطريقه سهله وعامل الهاتف ان شاء الله يا ربي. من بعد اخوتي كتكليكيو على هذه. كما كتشوفوا معايا ها انا عندي 60 ثانيه. 60 ثانيه كيعطيوني ليا 210 النقط. ها الشيء الثواني كيدوزو عليا 210 النقط. والطريقه اخوتي ديجا خدموا بها بزاف الناس وصدقت لهم. وانتم تشوفوا اخوتي ملي عدوز هاد 60 ثانيه كانت عندي 425 نقطه، عاد زاد عليا 210 ديال النقط. والنقط داغي كيتجمعوا اخوتي في الاشتراكات. اما في السوايع كيتعطلوا. السوايع المهم كيعطيوك نقاط ضعافين. ها شتي اخوتي هاي هما دازو دوك الثواني. من بعد شنو كتعمل؟ كتبرك لهاد الايقونه هادي هي. ملي كتبرك عليها كتبرك على هادي. هانتوما كما كتشوفوا اخوتي راه طلعت عندي فوقي 635 نقطه. يعني النقاط داغي غيتجمعوا لكم. هاي دابا كانت عندي 425 نقطه، 60 ثانيه رجعت 635 نقطه، 625 نقطه. 60 ثانيه رجعت 635 نقطه. خدموا اخوتي غير ساعه ونص في النهار، 2 سوايع في النهار على حسب الوقت اللي عندكم فارغ. اما لو كان عندكم الوقت خاوي راه غتجمعوا بزاف ديال النقط. ما فهمتش شي حاجه اخوتي يقولها لي في كومونتير، ولا يعاود الفيديو من الاول ويتبع معايا خطوه بخطوه. والطريقه ناجحه 100%. انا اخوتي غنعاود لكم باش تزيدوا تشوفوا مزيان. كتوليو تبركوا على هذه هي عطاتني هنا 178 ثانيه عليها 330 نقطه. كتبركوا اخوتي على هاد الايقونه هي. من بعد نتوما تشوفوا شحال رجعت عندي بالنقطه.
كما كتشوفوا اخوتي 965 نقطة إلا جمعتها في واحد الفترة قصيرة. كتلقاهم اخوتي كيف حال هاد الإعلانات هادو معايا حتى هما كتربحو منهم النقط. كما كتشوفوا رجعت اخوتي 975 نقطة، غير بهاد الإعلان هذا زادوني 10 ديال النقط. من بعد اخوتي شنو كتعملوا؟ كتجيو لهادي هي وتبعوا معايا مزيان، كتجيو لهادي هي ومن بعد كطلع لكم اخوتي هاد الواجهة كيف حال هكا، كتبركوا لهاد الايقونة اللي فيها زائد. ملي كتبركوا عليها كطلع لكم بحال هكا، نتوما كتختاروا واش دوك النقط غتحولوهم للاشتراكات اولا للسوايع اولا لي لايك. من الاحسن اخوتي كنصحكم حولوها للاشتراكات، كتبركوا على الاشتراكات. من بعد اخوتي في هاد البلاصه هادي هي كتحطوا اللين ديال الفيديو اللي باغيين تخدموا عليه. كما كتشوفوا انا طالع عندي واحد الفيديو ديالي هنايا، حيت انا ديجا كنت كنخدم بها، وانا اخوتي مقدرش نشارك معكم واحد الحاجه اللي غضركم. بقاو باركين هنا كطلع الكولي، كتكون كوبيتي لين كتولي تحطو هنايا، كدير له كولي. من بعد كتبرك على هادي هي مزيان. ملي كتبرك عليها كيطلعوا لك كيف حال هكا، انت كتعزل شحال من ابوني بغيتي شحال. هذه هي بلاصه ابوني الاولى، هيا فيها حتى 1000 ابوني، ها 900 ها 800. المهم 10 ابوني تقدر تكون ديك 3000 نقطه باغي تجمع. ما عديلكش شي واحد الوقت اللي بزاف. 3000 نقطه باغي تجمع، تقدر في النهار تخدم حتى 40 50 ابوني. من بعد كتبرك على هادي، من بعد كتجي لها هادي هادي من الاحسن اخوتي يعملوا لها 45. كدير هادي. انا هنايا قالوا لي بلي ما عنديش النقط كافيين باش نحول دوك النقاط ل10 ابوني، على الاقل خصني 3000 ابوني. وانتم اخوتي ملي يكون عندكم نقاط كافيين باش تجمعوا هاد 10 ابوني على الاقل خص 3000. ملي تبركوا في هاد الايقونه هادي هي ديجا يطلعوا لك تما، يطلعوا لك 10 ديال ابوني كيدوزو. وغتكون هذه اخوتي هي النهايه ديال الفيديو. كنتمنى يعجبكم الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو اخوتي. الا لقيتوا واحد التفاعل مزيان في هذا الفيديو، المره الجايه ان شاء الله يا ربي غنحط لكم طريقه جمع 4000 ساعه، حتى هي بواحد الطريقه سهله جدا اللي كنت كنخدم بها انايا. ما تنسونوش اخوتي من لايك ومن البارطاج والاشتراك وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. انا نخلي لكم اخوتي الانستغرام ديالي هنايا، اللي باغي اخوتي شي سؤال مرحبا انا نبقى نجاوبكم في الانستغرام. واللي ما فهمش اخوتي مزيان ولا ما فهمش شي حاجه مزيان قولها لي في الكومنتات ولا يدخل عندي الانستغرام. ولا بغيتو اخوتي نحط لكم ان شاء الله يا ربي فيديو ديال تحقيق 4000 ساعه، حتى هو بطريقه بسيطه جدا وعبر الهاتف فقط. قولوا لي اخوتي في التعليقات، وان شاء الله يا ربي نتلاقاو في فيديو المجيء. السلام عليكم.